قلها وعلى خدود الدمع يجري راحل بالشتاء كان ذخري. يا زينب يا زينب عقب خيل كسر ظهري وسور المنع يا زينب تهدم. قلع يا زينب راح بفاضل عبد عبد طاحت رايت ومرفبني. انا بقيت بين عدوان وحيد واسمع ابو عبد الله. انا بقيت بين عدوان وحيد وعلي بن سعد للجيش حشم يا اخويا. وبكينا النسوة وبكى الحسين معهم وقال وضيعتنا بعدك. ولما قتل العباس التفت الحسين فلم يرى احدا ينصره. جزاكم الله خير. استعدوا للمصيبة. هنا الحسين راح يجلس بعد. ونظر إلى أهله وصحبه مجزرين كالأضاحي وهو يسمع عويل الأيام وصراخ الأطفال. صاح بأعلى صوته هل من ذاب عن حرم رسول الله؟ هل من موحد يخاف الله فينا؟ هل من مغيث يرجو الله في إغاثتنا؟ فارتفعت أصوات النساء بالبكاء. ونهض الإمام السجاد عليه السلام يتوكأ على عصاه ويجر سيفه لأنه مريض لا يستطيع الحركة. فصاح الحسين عليه السلام بأم كلثوم احبسي لئلا تخلو الأرض من نسل آل محمد. فرجعته إلى فراشه تنادي يا خويا وما لك معين وقومك على الرمض مطاعن. أنا مني أنا جيب المرتضى والله عن كربلاء ابويا غبيت ويل تدري الأمية عليك كودين ويطلبون ثار بدر وحنين. خدام ثار واحد ب70 تقول ابويا تزعل فرد فزعه على عسير. ثم انه عليه السلام امر عياله بالسكوت وودعهم وكان عليه جبة خزر دكنا وعمامة موردة أرخى لها ذوابتين والتحف ببردة رسول الله صلى الله عليه وآله وتقلد بسيفه وطلب ثوبا لا يرغب فيه أحد يضعه تحت ثيابه لئلا يجرد منه فإنه مقتول مسلوب. فآتوا بتبان فلم يرغب فيه لأنه من لباس الذلة وأخذ ثوبا خليقا وخرقه وجعله تحت ثيابه ودعا بسروال عبرة ففزرها ولبسها لئلا يصلبها ودعا بولده الرضيع يودعه. فأتته زينب بابنه عبد الله وأمه الرباب فأجلسه في حجره يقبله ويقول بعدا لهؤلاء القوم إذا كان جدك المصطفى خصمهم. ثم أتى به نحو القوم
له الماء فرماه حرمل بن كاهل الأسد بسهم فذبحوا بحجر أبيه من الوريد إلى الوريد. أيوا سيدا أيوا مظلوما أيوا مصيبة يا أبا عبد الله. فتلقى الحسين الدم بكفه ورمى به نحو السماء فلم تسقط منه قطرة. والله تلقى حسين تلقى حسين دم الطفل بيده. يا ناس يا ناس اشحال رجتل بحضن وليده. والله سال وترس جفه بالورده وذبل السما وللقاع ما خاف. نظر طفل ركبته شلون مالت حل ودمعت من العين سالت. قال له يا ابويا من السحم روحك شقايل الذبح اخويا ابويا. قال له ابويا ذبح العطش ابويا ضقت الاثنين. ثم قال الحسين هول ما نزل بي إنه بعين الله تعالى. اللهم لا يكون أهون عليك من فصيل ناقة صالح. إلهي إن كنت حبست عنا الناصر فاجعله لما هو خير منه وانتقم لنا من الظالمين واجعل ما حل بنا في العاجل ذخيرة لنا في الآجل. اللهم أنت الشاهد على قوم قتلوا أشبه الناس برسولك يا محمد صلى الله عليه وآله. وسمع عليه السلام قائلا يقول دعه يا حسين فإن له مرضعة في الجنة. فجاء به إلى خيمة العقيل زينب وما رجع به إلى أمه لأن الأم لا تتمكن أن ترى ولدها مقتولا مذبوحا من الوريد إلى الوريد. فخرجت إليه العقيل فنظرت إلى الكيب وإذا به مذبوح من الوريد إلى الوريد والسهم نابت في نحره والدم يجري على صدره. إذ قل يا خير يا خويا الطفل عني تغطي خويا تغطي انا مالك الرب يا حسين اصدني اشوف ذبح وما رجلي خويا خفت العطش لا يلحق علي هذا الخفيت منه وطحيت لي. ثم نزل عليه السلام عن فرسه وحضر له بجهل سيفه ودفنه مرملا بدمه وصلى عليه ويقال وضعه مع قتلى أهل بيته. وتقدم الحسين عليه السلام نحو القوم مصطلتا سيفه آيسا من الحياة ودعا الناس إلى الفراس فلم يزل يقاتل كل من برز إليه فلم يزل يقتل كل من برز إليه حتى قتل جمعا كثيرا. ثم حمل على الميمنة وهو يقول الموت أولى من ركوب العار والعار أولى من دخول النار. وحمل على الميسرة وهو يقول أنا الحسين بن علي عليت ألا أنثني أحمي عيال
أبي أمضي على دين النبي. وأخذ يقول خيرة الله من الخير أبي، خيرة الله من الخير أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرة. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرة. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرة. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرة. حنق منهم وقالوا إننا، حنق منهم وقالوا إننا نتبع الأول قدما بالحسين. يا لقوم من أناس قد بغوا، يا لقوم من أناس قد بغوا، جمعوا الجمع لأهل الحرمين، جمعوا الجمع لأهل الحرمين. لا لشيء كان مني سابقا، لا لشيء كان مني سابقا، غير فخري بضياء الفرقتين، غير فخري بضياء الفرقتين. بعلي الظهر من بعد النبي، بعلي الظهر من بعد النبي، والنبي الهاشمي الوالدين. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا ابن الخيرة. خيرة الله من الخلق أبي، خيرة الله من الخلق أبي، بعد جدي فأنا والدي شمس وأمي قمر، والدي شمس وأمي قمر، فأنا الكوكب وابن القمر. قطة قد صفيت من ذهب، قطة قد صفيت من ذهب، فأنا الفضة وابن الذهب، فأنا الفضة وابن الذهب. ذهب من ذهب في ذهب، ذهب من ذهب في ذهب،